طوال مرحبا بك خويا بور موبيجا.net. غدوا عندكم ماتش تري امبورطون سي با ديسيزيف مي امبورطون. واش تقولنا عليه؟ كونتر محمدية في محمد. نورمال حنا راهي رايحين تما محمد هذا باش نديرو ريزيتا بوزيتيف ان شاء الله. لو ديرني فو با تاعنا ما اثرش فيكم سيرت كنا شوية فاتيقي هذاك الماتش باسكو لعبنا الماتش في لاس سيمان تما سي بور سا باش تما الناس تكون على بالها علاش درنا هذاك الفو با هنا ان شاء الله ندخل فيها غدا ان شاء الله ريزيتا بوزيتيف ان شاء الله. بون لاباج تاع موبيجا بوان نت دارت un sondage, on a choisi 5 joueurs, je vais vous dire que c'est le joueur du mois. On a choisi parmi les 5 joueurs, je vais vous dire que c'est le mot pour les jeunes. C'est normal, je vais vous dire que je vais vous montrer les joueurs. C'est normal. Surtout dans les sondages, je vais vous dire que c'est le mot pour les jeunes, c'est le mot pour les jeunes. واحد خدم خدمته برك رانا خاصين على هذا الشيء باش واحد يدير ماتش مليح باش نجيبو لي ريزيتا بوزيتيف ادوميسي على الاكستيريور. الحمد لله جيسكا مثلا رانا نديرو دي ريزيتا بيان وان شاء الله نكملوها. وهذا وين لحقتو لهنا المستغانم يضرى ظروف الاقامه ومن الحمد لله احنا نعرفو هذا وين لحقتو نورمال Ça va, vous êtes bien. Nice. Un mot de la fin pour les supporters de l'écran. Je vais vous dire. Je vais vous dire. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. Je suis supporter. C'est le dernier match. Après, mon match, on a bien. Malgré le faux pas. Malgré le faux pas. صافي بليزير تما شي شرف سيرتو حنا لينا تما طلعونا المورال وان شاء الله ان شاء الله نديرو الماكسيموم تاعنا ان شاء الله باش نشوفو هاد ليكيب بربي ان شاء الله كي يخلص العام ان شاء الله نكونو برمي لي طروا لي طروا ديو ان شاء الله. بارك الله فيك عثمان والله يوفق الغدوه ان شاء الله. امين ان شاء الله.